طمني يا دكتور، خليك بكانك، دورك ما جاش يا طه. عدت الحمد لله. حبيب. والطلقة خرجت من دراعه. سيبنا يا دكتور. قل لي، خليك بكانك، كلمني بلسانك. الصندل وصل قبل ميعاده. تحركنا زي الفل وطمنا على الحاجة، واتصلت بالناس عشان يستلموا سلاحهم. واحنا في الطريق لهنا قريب من الجبل يا خال، طلعوا علينا اجي 20 نفر بالآلي، واخدوا السلاح واختفوا في الجبل تاني. خليك ما عطاها لحد ما اقول لك يروح ميته. اتأخرت يا هبة. طه مات؟ لا يا كريمة، اطمني. لو ما ماتش طه يبقى اتصاب. ما قدرتش اغمض عيوني، كل ما نام اسمع ود اختك بينادم، أقول يمكن اتوحشت، أرجع نام ينادم من تاني. أنا جاي لك عشان تشوفيه يا كريمة، ولدك زين الحمد لله. أنا ما شوفش ولدي وعينه مكسورة. دي رصاصة طايشة. يا من بالله ما شوفك يا طه وعينك مكسورة. عاوزني أشوف ولدي؟ هات لي اللي طخه الأول. أنا جيتك الأول عشان أطمنك، ولو عاوزة تشوفيه أجيبهولي. تجيبهولي عمل بيه ايه؟ خليه يجبر نفسه. ما تخافيشي، هيطيب ان شاء الله. هو انت فاكر ان جرحه في دراعه؟ لا يا ابو هيبة، طه ضربوه بالنار، عاوز يجبر نفسه يطخ اللي كواه. ها مجهزه لك لقمه. سلميلي على صباح. بقول لك عاوز حمار اطلع بيها الجبل. هتلقاها برا البيت. أمانة يا جبل تجبرني ما تخيبنيش، أمانة ألقى في كفك الطلقة أوعاك تخبيها. يرضيك يا صاحبي أرجع خايب. يا مرحب بالناس الكمة. أنا ما جايش الضايف، أنا جاي في عتاب. عارفين طلبك، بس يا ريت كنا نقدروا عليه. والدختي حد منكم طخه؟ لو حد منينا كنا قلنا، احنا هنخافه؟ دي ارضكم، مين غيركم يضرب فيها نار؟ كانت ارضنا، ما جم ناس وشرفونا. ما عرفناش الجبل صاحب غير ما طريد الناس. اللي طخ طاها والدختك من الجماعات يا هيبه. جماعات؟ جماعات؟ ياك عشان المقام؟ مش دول يا هيبة، بتوع المقام دول من عنديكم، لكن اللي طخوا جايين من بعيد. السلاح؟ فهمتنا؟ اللي طخوا كان عايز السلاح، وانا عاوز اللي طخوا. محدش منيهم هنا، هربوا بالسلاح، واخوي واحد منيهم. هربوا لفين يا سبع؟ جبل الحلال في سينا. بيخطفوا السلاح اللي جاي من السودان واللي جاي من ليبيا، مفيش سلاح سايبينه.
صدق بمين يا شيخ علام؟ ونعم بالله يا هيبة. الناس دي جت لها إخبارية، طول عمري رايح جاي بالسلاح. من ميتة، من ميتة أبو هيبة بتكفش ويسرقوا منه السلاح. يعوض عليك ربنا يا هيبة. ثلاثة بالله العظيم ما أنت جاي تاخد واجبك الأول وتقوم. يا جابر هات الوقت لي يا ولد. امي يا واد. بسم الله يا هيبة. بسم الله. هنطلع من هنا على المطار، ابو هبه هيسفرك بره.